أنا مو آسفة، أنا مو آسفة لأي حدا، أنا مو آسفة لأي حدا أنا عاملته بطريقة هو بيستاهلها، بعد ما كتير ضليت أتعامل معه حسب محبتي لإله، ولما عاملته حسب ما هو بيستاهل زعل، بده إياني أكون آسفة. أنا مو آسفة، أنا مو آسفة لأي حدا استفزني لحد ما خلاني أفقد أعصابي وأزعل وزعل مني. العين مو بس بالعين عندي، العين بالعينتين، وإذا بتدق الباب بحقارة بدك تسمع مني الجواب بنفس الطريقة. أنا مو آسفة لأي حدا وصلني لمرحلة إني أنا أستبعده تماماً من حياتي وأفقد رغبة فيه واهتمام إني أنا أعرف عنه أخبار. أنا مو آسفة، وما بيهمني أي شخص راح وما رجع، الله معه. كل حدا بالحياة معتبر حاله بطل رواية وطيب ومظلوم وهو محور الكون مع نفسه. الناس لازم تعرف إنه وجودنا بحياة بعض مرهون براحتنا النفسية، مش مرهون بإشي تاني.